بسم الله الرحمن الرحيم. جهاز اسمه كومن موديل بي 3 ده فنتليتور بيشتغل ادلت وبيدياتريك ونيونيتال لحد اكتر من 3 كيلو. تمام. الاون والاوف طبعا من هنا. هولد نسمع الجهاز اشتغل. الاوبريشن تيبس ده السيستم تشيك. الحين بنعمل سيستم تشيك. نتاكد ان الاوتو راكب في الجهاز من ورا من التيوب وراكب على الجدار دايركت. تمام. ستيب 2 كلوز ذا واي بايب. نفس الواي بايب من البايب بيركب يعني من هنا. تمام. نعمل كونتينيو. طبعا هو بيشيك على البلور، الاوتو فلو سنسور، الانسبيريشن اكسبيريشن، البريشر وهكذا. طبعا عندنا هنا من الجنب الاوتو سنسور اوريدي راكب. هذا له اكسبير جديد. ده بيقعد قد ايه يتغير كل قد ايه؟ هو غالبا سنة، بس اتأكد لحضرتك برضه من الاكسبيريشن. هو بيعطي اعلام بيعطي لو هو خلاص is no more valid بيدي indication او ما بيعطي باص اخر واحد. ايوه. الانهيل والاكسهيل. تمام. برضه الانديكيتد هنا بالصور. تمام. ده زي ما احنا عارفين بتاع النيبيولايزر. طبعا هو جاي معاه 2 سبير من الاكسهيل انسرت والانهيل موجودين هنا مع المهندس. ده ليهم لوك ونلوك. كيف كده هو يسار كده انلوك بنسحبه، وده نفس الكلام. واللوك بالعكس. ده الهيتر، الهيوميديفاير والهيتر. الهيوميديفاير والهيتر. حط فيه صلاين من هنا. أيوة. من كده. بنعبيه بسرنجة من فوق. أيوة. كم ملي صلاين؟ ليه لاند ماي؟ هو ليه ماكسيموم لغاية هنا صح؟ أيوة. تمام. بس بيتاخر شوي. هو بياخد تقريبا بيجي معاه باك اب باتري، بس كستاندرد بيجي بطارية واحدة. لو هيبقى ترانسفيربل كده في متوفر منه كسبير باتري. يعني تشحن الباتري اللي معاه تمشي الجهاز دي تشغله تقريبا 4 ساعات. 4 ساعات من غير بزود اكسترنال الكتريستي. بس تكون مشحونة لحين تشحن. بول بيطلع من الجهاز. جميل. ده ممتاز. اوكي. هو بيركب هنا وهنا وده لوك. حلو. بيركب نفس انت لو عايز تنقل الجهاز مش عايز ترد نسمع حلو ممتاز. خلاص ادانا الاوتو سنسور بس. تمام. نعمل اكزيت. دلوقتي طلع معانا اللاست سيستم تشيك، تاريخ اليوم والوقت. تمام. طبعا عندنا النيو بيشنت سواء ادلت بيدياتريك ونيونيتال. هنختار ميل فيميل انفيسيف ونون انفيسيف، الهايت والويت. هنا نحط انتر. هو بيحسب الاي بي ام على طول اوتوماتيك. تمام. ستارت فنتيليشن. طبعا عندنا هنا السيتنجز دي ودي. ده بريشر ده فوليوم كنترول. والبريشر كنترول. تمام. once we choose this one هو بيجيب لنا switch to المود. اوكي. طبعا ممكن نختار من هنا ونغير من هنا من الماوس ده ونديله اوكي من هنا. تمام. عندنا هنا الالارمز. الارم ليميت 1 ده نفس ما احنا شايفين. الارم ليميت 2 اوريدي سيتد على السيتنجز اللي احنا حاطينها. الفوليوم نقدر نعليه ونوطيه، والريسنت الارمز لو في اي الارمز. طيب احنا نفك السيركت من هنا عشان نبدأ نفك الواي بيس.
destination. type the volume اسمه result هنا. لا شغال فوليوم والله. بس هو بس عشان ما بيحسب بس الداتا. طبعا لما يكون مشبوك على بيشنت هتكون الأرقام accurate أكتر من كده. تمام. عندنا هنا برضو الموبيلايزر، بنحدد التايم بس ما احنا عايزينه من هنا 30 minutes، نديله اوكي وبنركبه من هنا على الماسك ده. ممكن نعمل لوك للسكرين برضو افتر سيتنج. يعني بعد اللوك كده خلاص مش خلاص ايوه شوف مفيش. تمام. انلوك من هنا برضو. عندنا كمان عندنا هنا اللوبس. تمام. عندنا البريشر والفوليوم. تمام. ممكن نحفظها برضو ده الفلو بريشر لوب. الفلو بريشر لوب ده البريشر فوليوم لوب. تمام. عندنا هنا المونيتورنج فاليوز، كل الداتا مفصلة. وعندنا اللارج فونتس برضو، ممكن ناخد منها سكرين شوت من هنا بس ما حضرتك نضغط ضغطة على آخر داتا موجودة بيدينا جرين انديكيشن. ممكن نرجع له من هنا من مور، نيجي هنا عند اكسبورت بقت 2 من 10. يعني بيحفظ 10 هو. في USB بورت من ورا من هنا ممكن نحطه ونسحب السكرين شوتس. طب هل ممكن ننقل الشاشة ديت على اوتسايد سكرين في المونتورنج اريا؟ ممكن. هو في هنا يعني في هنا الفي بس ال HDMI ده بتاعت التي في بيحتاج سكرين. لو في سليف مونيتور او حاجه بره. لو انا عايز اودي مونيتور بره في منين توصل؟ هيبقى هنا بس هو اوبشنال يعني. ده اوبشن يعني مش جايب مع الجهاز. بنركب هنا كده. طيب ما هوش كان بيكونكت للانترنت صح؟ ممكن يركب على سيستم المستشفى سنتر بس. طيب يقدر يتوصل على سيستم الجهاز عندي بحيث ان الداتا بتاعت الكمبيوتر تخش بتاعت المريض تخش على الكمبيوتر اوتوماتيك ولا؟ ما هو هيحتاج رابط، لا بس كان بيه يعني. طبعا. اللي جنب السكرين شو هذه الاوبشن؟ دي الالارم نفسها. لا بتغير كمان تعمل الويب فورمز. بتعمل دوبليكيشن للويب فورم. عندي واحدة هنا تدوس عليها تعمل لك دوبليكيشن. ممكن اعمل سكرين عليها هذه، احفظها وبعدين اعمل سكرين. وهنا ده سايلنس للالارم لمدة 120 ثانية. تمام. طبعا دي الباتري برسنتج بس ما تحرك برضه. ممكن يركب له باك اب باتري. that's mostly about it يعني. ده طبعا مودز عندنا هنا فوليوم كنترول، بريشر اس اي ام في مود، بريشر هنا فوليوم، وهنا بريشر اس اي ام في مود والسباب والبريشر سبورت. نعم. ممكن مور من هنا برضه بيعرضها اكتر. دي البيزك ودي الادفانس الاوتوماتيك. تمام. ندي لك. تمام.